بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن البوكس شادو. محاضرة اليوم جدا سهلة وبسيطة، لكن بتعتمد بشكل أساسي على محاضرة التكست شادو، فلازم تكون حاضر الدرس اللي بيحكي عن التكست شادو، شرحناه في المحاضرات السابقة، لأنه تقريبا الخصائص متشابهة، فأكيد مش راح أرجع أشرح الخصائص اللي تعلمناها في محاضرة التكست شادو. في البداية أنت متذكر الإكس والواي اللي شرحناهم في التكست شادو؟ حكينا إنه إحنا عندنا واي وفي عندنا إكس. ممكن نحكي عن الواي فيرتيكال يعني توب وبتوب، وممكن نحكي عن الإكس هوريزونتال يعني ليفت ورايت. حكينا في عندنا قيم موجب وقيم سالب. طيب بدنا نسوي إحنا اليوم مش راح نستخدم التكست شادو، لا راح نستخدم البوكس شادو. يعني أي ديف تقدر تعطيه شادو، أي صندوق ممكن تعطيه شادو، ممكن حتى نبني كارد ونعطيها شادو. فأكثر استخدام هو البوكس شادو، يعني البوكس شادو يستخدم بشكل كبير. راح تنتبه إنه كل المواقع بتستخدم البوكس شادو. خصائص البوكس شادو: عندنا أول شيء بكتب بوكس شادو، في عندي الإكس، في عندي الواي، في عندي بلور. راح تنتبه ونفس اللي أخذناه في التكست شادو، خط الإكس خط الواي، والبلور هي الغباشة. الإشي الجديد اليوم علينا هي السبرد. السبرد هي الانتشار، راح أشرح لك إياها بالتفصيل كمان شوي. وآخر خاصية عندي هي الكلر. طبعا كلر بلو إكس وواي هاي شرحناها بالتفصيل في التكست شادو. السبرد هاي الإشي جديد علي. هسا أكيد أنت راح تحكي وين الشادو؟ هي الشادو شايفه اللون الزهري. فتعال نطبق الفكرة مع بعض عشان نفهمها 100%. أنشأت لك فولدر جديد 27 بوكس شادو. في عندنا ملف الاندكس، في عندنا فقط سكشن كلاس اسمه باتون سيف وكلمة سيف. في الستايل أنا عامل هنا يونيفرسال سيلكتور مارجن 0 بادك 0. بعدين ناديت على الكلاس اللي اسمه باتون سيف وحكيت له ويدث 200 بكسل والمارجن 200 بكسل من فوق وتحت. يعني أخذ من فوق 200 بكسل ومن تحت 200 بكسل، ومن هون حكى له أوتو عشان يجي في المنتصف. طبعا نقطة مهمة، إحنا في دورة، ففي المحاضرة السابقة تعلمنا السنتر بيج. إذا بتحضر المحاضرات بشكل منفصل، هون بحكي لك إنه محاضراتنا متراكمة، يعني هاي المحاضرة رقم 27، فما بشرح الأشياء اللي بتكون شرحتها أنا في المحاضرة السابقة. طيب تمام. البوردر برضو أخذناه في المحاضرات السابقة. السماكة 3 بكسل، سوليد خط، وعندي الكلر أسود. بوردر ريديوس من كل الجهات 15 بكسل الحواف. بادنج برضو تعلمناها، عملت بادنج من كل الجهات 30 بكسل. فونت سايز 40 بكسل، فتطلع كلمة السيف السايز لها 40 بكسل. وعشان أجيبها في المنتصف منتصف المربع حكيت تكست الاين سنتر. كل هاي الخصائص تعلمناها في المحاضرات السابقة. نتعلم اليوم اللي هو البوكس شادو. بوكس شادو قلنا في عندنا اكس زيرو والواي زيرو والبلور زيرو والسبرد كمان زيرو. بدي اعطي كلر مثلا جراي، وهو بدي اعلمك اليوم شيء جديد حتلاقيه نفسه موجود في التكست شادو. ايش هو؟ تعال هسه هون على السيف، اعمل رايت كليك واعمل انسبكت. في الستايل حتلاقي البوكس شادو نفسها حتلاقيها في التكست شادو. حتلاقي هون عبارة عن إديتور، اكبس عليها. يا سلام، شو قاعد أسوي؟ شايف هون هسه النقطة هاي؟ تقدر تحركها زي هيك، ترفعها لفوق، يسار، تحت، يمين، يمين فوق. يعني أنت بتخيل كيف بقدر أعمل أي تصميم بدي إياه بدون ما أتعب راسي في موضوع الأرقام. يعني مثلا هيك أنا عاجبني، شو حكاني؟ قال لي إكس 5 بكسل، الواي 6 بكسل. طب البلو هي شو قلنا؟ الغباش تطلع يبلش يغبش. مثلا انا عجبني 8 بكسل، 8 بكسل مناسب. السبرد هي الانتشار، طلع كيف ينتشر. لكن اكون صريح معك بيتمش استخدامه بشكل كبير، فراح نخليها صفر، يعني جدا مناسب. طب ايش هي الانست وايش هي الاوتست؟ الاوتست هي بتكون الديفولت شايفها قدامك بشكل خارجي. الانست هي الداخل صار بشكل داخلي. مره ثانيه الاوتست هي الديفولت وما بنكتبها، بتكون خارج زي هيك. الانست هي بتكون داخل، راح تنتبه انه نكتب الانست في البدايه.
شو تعلمنا اليوم؟ تعلمنا إنه مش شرط أنا أكتب الأرقام وأصير أطلع، لا، ممكن أروح مباشرة على الديف تول وأسوي بدي إياه، بعدين أنسخ الأرقام وأطبقها هون. يعني بكل بساطة راح أنسخ زي هيك، كوبي، هاي كوبي. خلينا نعمل هسه هون كنترول في، سيف. بالضبط، هي التصميم ظهر عندي. شفت كيف؟ طبعا الانسد أنا مش محتاجها فممكن أشطبها. خليني أضيف لك إياها على شكل كومنت عشان ما تنساهاش. تمام؟ أنا مش محتاج أسويها هون، ليه؟ اللي بدي أسوي بكل بساطة، متذكر الهوفر علمتك إياها؟ بتون، سيف، نقطتين رئيسيتين، هوفر. بحكي له لما أوقف على الكبسة بدي بتون كلر ريد. طلع هسه كيف؟ ممتاز. وكمان بدي أحكي له شايف البوكس شادو؟ بنسخها زي ما هي وبضيفها هون كنترول في وبشيل الكومنت عنها. بتطلع هسه حط لي اياها انسет، ما بدي انسет، انا بشيلها. هي صارت خارجيه. هل لازم اكتب هون اوتست؟ لا، فيش داعي. طيب جميل. اكيد هسه راح تحكي لي لما انا اصلا اوقف على بتون بيطلع عندي ايد، صح؟ اكيد بدي اغير شكل الماوس. هون الفكره. عشان هيك في شغله عندنا اسمها كورسر، هي المؤشر. كورسر هو المؤشر اللي هو المؤشر اللي احنا بنتحكم فيه. تمام؟ الماوس. بقدر احكي له مثلا بوينتر. طلع شو راح يصير؟ هي ظهر عندي الايد. راح اوريك هسه فيديو يشرح لك كل انواع الكورسر، بس مش راح احكي انا عشان راح ابطئ لك الفيديو في المونتاج. هسه راح يصير يمشي عليهم واحده واحده، وكل ما يوقف على واحده حيطلع شكل الكورسر. فيا ريت تركز، انا مش راح احكي عشان راح ابطئ لك الفيديو. هيك بكون انا شرحت لك كل الخصائص، فيش داعي تحفظها، هي فيديو قدامك، بس بترجع بتشوف الفيديو بتختار الخاصيه اللي بدك اياها. اتمنى تكون فكره البوكس شادو صارت واضحه وسهله. طب اكيد راح تسالني سؤال، هل بقدر اضيف اكثر من شادو؟ بقول لك بتقدر. كيف؟ بس اعمل كوما. هي بدي انسخهم نفس الخصائص. متذكر حكينا لما يكون في السالب بنعكسه، يعني مثلا -5 -6. تعال نشوف مع بعض. هي صارت من فوق، يعني -5 -6 صار من الجهه الفوق. عشان تنتبه كمان بدي اغير لك اللون، خلينا نحكي مثلا بلو. سيف. طبعا هي فقط للتوضيح، يعني مش تصميم احترافي. فأتمنى إنه تكون الفكرة صارت واضحة. بقدر أضيف كمان شادو، تقدر تضيف كمان شادو باستخدام الكوما، ونفس الخاصية بتطبقها على التكست شادو. هيك بكون أنا خلصت كل أفكار محاضرتي اليوم. أتمنى تكون الأمور كانت واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.